وأخيرا السبب وراء انفصال بيسان إسماعيل ومحمود ماهر من مصادر موثوقة. هل حقا سارة الخدامة كانت هي السبب وراء الانفصال؟ نعم، لو هتلاحظون أكثر حدا كان يهتم بسارة هو محمود، وعندي كثير أدلة. ولما راحت سارة انفصلوا بعد مدة كأنه انفصال عادي، وعلى أساس سارة لقت شغل بالموضة مشان ما يبين إنه كانت علاقة بينها وبينه محمود. ولو تلاحظوا لما سألوها الأم بيسان في مقابلة عن وقت العرس قالت له هز كتافه لمحمود، يعني هو هلأ مانو رجال؟ ليصير رجال راح يتزوج بنتي؟ كان قصدها تهينه لأنه هي الوحيدة اللي كانت تعرف بعلاقته مع الخدامة، وهي ما بدها ما بنتها، وخصوصا لما عرفت بالخيانة، فافتعلوا سبب للانفصال مشان حدا ما يحس على شي. وكمان على طول محمود كان يقول بحب البنت السمرة، وكان قصده على سارة الخدامة، وشافها أطول وشيك يعني. وبعدين طلعت بيسان بفيديو عم تهين سارة بدون سبب، والسبب واضح وصرتوا تعرفوه.